السلام عليكم يا الإخوة الجزائريين أينما كنتم، أزول فلاون أي مازيغن أي قبيليا أنذا مثلام. هاد la vidéo هذه حبيت نديرها comme une réponse لسي خونا baroudeur اللي دارها على زيتوت، قال لك كذاب menteur على هاد soi-disant la manifestation هذه تاع 17 سبتمبر. Bon، انا نقول لك je te réponds، يعني ماشي spécialement على هاد la réponse اللي درتها على زيتوت، mais d'une façon générale. اولا هاد la critique هذه qui اللي انت ما تحبهاش، mais une partie تاع les Algériens ما يحبوش la critique d'une façon générale، mais surtout هادو اللي يكونوا من الخارج، parce que je l'ai expliqué dans l'une de mes vidéos. هذيك la vidéo نبعثها لك اللي répondi بعثتها له، répondit له التاكفاريناسيفيكاسيون. J'ai expliqué في هذيك la vidéo بلي نتايا راك تتكلم، راك ت répondi بهذيك la politique تاع الجزائر، c'est-à-dire هذه c'est une partie، parce que هذه c'est juste une partie. فهمت له في هذيك la vidéo باللي حنا في الاخر في les pays démocrates، des pays d'état de droit، c'est الشعب اللي عاد يخدم la politique تاعو، الشعب اللي former، اللي يفصل الاخر السياسه تاعو. في les pays وين كاينه la dictature، c'est le contraire، c'est الحكومه، c'est السياسه اللي عاد ت former الشعب، السياسه اللي عاد ت former العقليه تاع الشعب. Alors هذا le fait de ne pas accepter la critique، c'est une position، c'est un تاع الحكومه، تاع la politique تاعنا اللي دخلها الشعب aussi. Donc الشعب aussi n'aime pas هذيك la critique. Mais درك هذا c'est juste une partie. Donc نولوا هذه je vais t'envoyer une vidéo sur ça. Donc نولي الموضوع direct. قلت لي بليك زيتوت كدا parce que هذيك هما اللي داروا هذيك الاخر، هما اللي soi-disant راك حبيت تقول بليك c'est رشاد ولا زيتوت اللي organisaو هذيك la manifestation. انا رحت sur الاخر la chaîne تاع زيتوت. انا ماشي je suis pas fan تاع زيتوت ولا انا je le respecte comme quelqu'un qui est un opposant، كيما je respecte كاع les opposants algériens، même بالحج je le respecte parce que c'est un opposant. Mais دركا ce qu'il dit، ما نقولكش كاع il est juste، il y a certaines choses qui sont justes، d'autres moins، mais c'est un opposant، je le respecte en tant qu'opposant algérien. وانا كاع les opposants تاع le régime نقيمهم كاع de A à Z. اللي يكون opposé للحكم تاع الجزائر je le respecte. Donc je suis pas يعني fan تاعو ولا ماشي fan تاعو، seulement انا شفت باللي في هذه ماشي هما اللي داروها، parce que لو كان هما اللي داروها، انا حوست في هذيك la chaîne تاعهم باش نشوف، parce que انا مش نشوفو souvent، عاد نشوف نسمع هكا de temps en temps هكا les vidéos تاعو ولا نروح la chaîne تاعو، ما لقيتش aucune vidéo اللي ils ont programmé هذيك هذا la manifestation. Parce que لو كان هما كيما داروا par exemple هما ils ont soutenu la manifestation تاع le mois de février passé، تما داروا des vidéos مقبل وين قال لك روحوا، لازم تروحوا مش وقيلا le 12، je me rappelle pas si c'est le 12 ولا le 18 février passé، ils ont programmé هذيك الاخر la manifestation، داروا les vidéos عليها et cetera، و c'est-à-dire ils ont annoncé ça. Mais هنايا ما لقيت حتى aucune vidéo وين ils ont annoncé ça. ومن بعد تاني رحت تاع DZ قناويه، DZ قناويه دارت une vidéo ماشي 17، دارتها le 18 على la marche تاع 17 باش تتمسخر، غير باش تتمسخر. وهذاك الميستاتور هذاك ثاني شفت la vidéo تاعو، parce que هو قال لك نروح ل 17 البلاد، mais ما il n'a pas قال لك si نشوفوا لا كان changement et cetera، mais n'a pas annoncé بليك معنا spécialement باش على 17 هذا. قال لك انا نروح اللي يجي اللي حب يتلاقيني ولا celui تما مع هذوك اللي عادي contrarié واه، قال لك اللي يحب يجي يلاقيني في l'aéroport، mais n'a pas يعني vraiment précisé. ماشي la vidéo اللي دارها ماشي spécialement على manifestation نروحو نديرو ولا رواحو، قال لك رواحو معايا. هنايا ولا y avait rien de. Donc هنايا j'ai vu que c'est pas organisé منا ولا par رشاد ولا par زيتوت. Y avait aucune، حتى واحد ما دار une vidéo من قبل وقال روحوا اخرجوا يا الناس ال DZ. بصح seulement le رشاد ولا زيتوت ما قالوكش من قبل بليك ماشي حنايا. Ils ont bien fait, parce que درك نتايا كي تشك بليك c'est la DRS اللي دارتها، كي تشك بليك c'est peut-être الحكومه اللي دارتها، tu n'es pas sûr à 100%. انا دوك لو كان نكون زيطوط ولا نكون رشاد خاص نشك، كي نكون شكيت بلي هذيك la manifestation يكونوا داروها الحكومه ولا دارها la DRS، ما نروحش نانونسيها ونقول لهم للشعب ما تخرجوش، parce que ولو كان تكون c'est le contraire, peut-être بالك un groupe, un autre groupe هكذا inconnu الى qui n'est pas la DRS qui a organisé ça, alors je vais pas les arrêter. Mais après كي تجوز هذيك la manifestation، كي نشوف le résultat من بعد après je serai 100% sûr. Donc انا كي نشك برك، parce que كي تشك في ال début من قبل la manifestation ما تروحش تقول للناس راني شكيت، ولو كان يكون بلي c'est le contraire, parce que انا en tant que quelqu'un qui est opposant, je vais pas، ما نروحش نديرونجي واحد اخر بالك qui l'a organisé. Donc un opposant, il va soutenir tous les autres opposants. بالك c'est vrai que c'est واحد اخر qui a organisé ça. Même نشك ما نروحش نقول من قبل، même نشك باللي c'est la DRS اللي دارتها ما نقولهاش من قبل للناس ما تروحوش، بالك واحد اخر دارها، parce que الشك هذاك، parce que la DRS كي يخدمها ما يروحش يقول للناس ويروحش يقولوا لزيتوت ولا رشاد انا رايح نورغانيزيوها. Donc tu peux pas être à 100% في ال début حتى تشوف هذيك la manifestation. Après tu vas confirmer, après تشوف هذيك la manifestation كيفاش فاتت، après tu vas confirmer est-ce que c'est la DRS ولا بالك واحد اخر اللي دارها. Donc c'est pour ça que هما ما قالوهاش. C'est comme ça que je vois. Donc كي نولو دوك تاع ال DRS، انا je pense que هذه c'est fort possible يكون يديرها DRS, parce que ال DRS دركا الحكومه تاع الجزائر، ما يخفالكمش بلي درك الحكومه تاع الجزائر، la situation اللي رانا فيها دركا مع ال changement كاع qui s'est passé في l'Afrique du Nord، السياسه تاعها، le pouvoir هذاك راهو يتنخنق، راهو يتنخنق تاع الصح. وكيفاش راهو يتنخنق؟ Parce que كاع l'Afrique du Nord دركا ما راهيش مع ال pouvoir algérien. لو كان تصرا درك une révolution في l'Algérie كيما l'Égypte ou les Tunisiens, les deux pouvoirs, ils ont soutenu directement ou indirectement la révolution libyenne. Donc, لو كان تصرا une révolution في l'Algérie, et ben l'Égypte, la Libye, la Tunisie et le Maroc, كاع هذو ils vont soutenir الشعب الجزائري. Ils vont être كاع contre الحكومة تاع الجزائرية. Parce que كاع دركا ils sont donc الى تشونجاو vraiment la politique تاعهم، la Libye, la Tunisie و l'Égypte, donc ما تكونش la politique تاعهم كيف كيف مع تاع l'Algérie, parce qu'ils vont être démocratiques. Quand ils vont changer, ils vont aller dans la démocratie, donc ما تكونش متساويه مع الحكومه تاع الجزائر. والماروك ذا الماروك تاني il a prévu aussi des réformes intenses, des réformes politiques. Et en plus de ça, le Maroc, الحكومة تاعهم elle est toujours contre الحكومة تاع الجزائر. Donc الحكومة تاع الجزائر دوكا بدات تخاف، تخاف تاع الصح، ماشي تاع الصح، دركا راهم يتنخنقوا، parce que دركا لو كان تصرا une révolution في الجزائر، نعاودها، كاع les pays، كاع les pouvoirs تاع l'Afrique du Nord, ils vont être مع الشعب تاع الجزائري contre الحكومه. Donc دركا الحكومه تاع الجزائر elle va essayer دركا partir donc من درك هكذا ils vont essayer de faire tout باش يفيتيو une révolution في l'Algérie. راهم ils sont en train de voir comment faire pour éviter les révolutions. Alors pour éviter les révolutions واش يديروا؟ يقدروا يديروا plusieurs choses. هذا donc c'est des idées نعطيهم لك، يعني c'est mes idées, hein, ce qu'ils peuvent éventuellement faire. يتقوا يديروا هكذا كيما هذا manifestation هذه، يانونسيو des manifestations ما يروحوش الغاشي باش يديكوراجيو الشعب، باش يديغوتيو الشعب. يتيقوا يديروا des attentats، يديروا des attentats, par exemple يسموهم par exemple القايده اللي دخلت من la Libye، باش هكذاك الناس يخمون la Libye، باش ils vont détester كاع هذاك ils vont. مع tout ce qui s'est passé في la Libye باش يخافوا على هذاك là, parce que حنا déjà on a passé في les années 90 هذوك الطراطق اللي صراو كاع اللي داروهم هما d'une partie في بن طلعه ريليزان وكاع واش صرا مع الفيس. وتزيد دركا رانا نتبعوا les images هذو راهم يصوروا في la Libye ويطيقوا يجيبوا لك يديروا لك des attentats يسموهم القاعده اللي دخلت من la Libye par exemple. Ils peuvent le faire باش الناس باش يديكوراجيو السلاح باش يرهبوا العباد. يطيقوا يديروا مثلا des choses كيما داروهم في بن طلعه وريليزان يطيقوا يعاودوا لهم هذوك يطيقوا يعاودوا لهم باش يعاودوا يرهبوا العباد باش يرهبوهم تاع الصح كما دارونا في les années 90. هذوك الطراطق اللي داروهم في غليزان وفي بن طلعه يطيقوا يعاودوا لهم هكذا درك يروحوا لكاش village ولا يديروها باش يرهبوا العباد باش pour éviter toute révolution. Et en même temps, ce qu'ils vont aussi toujours faire, ils vont donner donc ils vont commencer, déjà ils ont commencé, راهم يعطوا des avantages للعباد طلعوا les salaires, les fonctionnaires et cetera. يمدوا هكذا des avantages يطيقوا يديروا des avantages, des crédits. واحد يحب يدير كريدي تدير شركه ولا je sais pas يعطوك des avantages يعطوا des logements. Ils vont faire يشروا la paix يشروها بالدراهم يشروها الشعب يمدوا لهم هكذا des choses باش يكالموا درك العباد. هذه c'est aussi une possibilité اللي يديروها, mais aussi après un certain temps كي تكلم دعوه يقدروا هذوك les avantages يعاودوا ينحوهم suivant la situation كي اللي يعاودوا يديروهم. واش اللي ثاني يطيقوا يديروا يقدروا يدخلوا روحهم في les situations هذوك في هذا les structures qui sont pas encore stables في la Tunisie في la Libye وفي l'Égypte. يقدروا يسيو ينفلونسيو تما السياسه تاعهم باش تعاود تولي ديكتاتور تما باش هكذاك هما après يولوا معاهم كيف كيف, donc ça va être une protection ليهم. يقدروا يدخلوا روحهم في la Tunisie ولا في la Libye ولا في l'Égypte ولا كاع في les pays هادو donc مازال ما تستابيليزاوش هاد les pays يقدروا يدخلوا روحهم تمايا. Donc الحكومه تاع الجزائر دركا elle va essayer de faire tout تدير des manifestations لي كيما هذه تاع 17 يديروا يطيقوا يديروا des attentats tout باش هكذاك يفيتيو toute révolution في l'Algérie. ودركا ثاني d'un autre côté, avec tout ce qui s'est passé دركا كل changement هذا, c'est-à-dire دركا لو كان تصرا une révolution في l'Algérie, bon ما كاش une révolution اللي ما فيهاش les dégâts, mais elle va être beaucoup plus facile على كاع les révolutions اللي صراو ou bah du moins elle va être plus facile على la révolution اللي صرا في la Libye, mais peut-être ماشي درك tout de suite درك هكذا après un certain temps كي تستابيليز الدعوه في الاخر في la Libye ولا في la Tunisie وفي l'Égypte. حنا on aura l'avantage que après la politique الا تغيرت vraiment la politique تاعهم, après ça va être vraiment une pression énorme sur le gouvernement algérien que après toute révolution في l'Algérie تجي سهله تجي اسهل, mais il faut d'abord تستابيليز الدعوه في les trois pays هذا. Voilà, donc هنايا pour te dire بلي كان ça ne m'étonne pas que c'est peut-être le DRS اللي واساها parce que دوك يخاف. Voilà, donc واش حبيت نزيد نقول لك تاني حنايا نولو درك لهادو اللي راهم يكريتيكيو في الخارج parce que j'ai vu انت راك تقول لي هذا عنده passeport حمار et cetera. هاد العقليه هذه je l'ai ما نقولوش كاع les Algériens, mais elle existe chez nous. ونقول beaucoup plus, je l'ai vu العقليه هذه عند les Algériens وعند les Marocains, beaucoup moins عند les Tunisiens, beaucoup moins عند les Libyens et beaucoup moins عند les Égyptiens. هذو les étrangers هذو les Algériens ولا les Marocains اللي خارجين اللي عايشين في الخارج dès que يبداو يكومونسيو يكريتيكيو l'état تاعهم هذوك اللي الداخل ماشي كاع une partie تاع اللي داخل تاع les Algériens اللي داخل ولا même les Marocains اللي داخل يبداو يكريتيكيو parce que ما انت اللي راك اللي قلتها هكذا ولا certains qui pensent aussi comme ça بلي comme quoi هذ les Algériens هذو اللي عايشين هنايا عندهم un complexe. انا نقول c'est le contraire. كي تكون عايش في البلاد وما عشتش هنايا في l'Europe يجيب لك ربي هذا les Européens, les Américains هذا l'Europe هذه قاعد c'est des monstres العباد هذو c'est des super intelligents. انت كي تجي لهنايا تعيش معاهم تخالطهم تولي تفيق بليك normal, ils sont normal كيما حنايا ولا بليك حنا on est plus intelligents عليهم. Mais seulement كي تشوف حنا dans certaines choses on est plus intelligents عليهم، وتشوف الحالة اللي راهم يعيشوا الناس بلادك في بلادك، ما تتحملهاش. كيفاش حنا on n'est pas، ils sont pas plus intelligents علينا، وكيفاش حتى حنا on vit dans une misère، هما راهم يعيشوا عندهم un autre niveau de vie. Après قلبك ما يحملش هذيك الوضعيه، وتشوف بليك الوضعية هذه جاية من ال système. Donc après tu vas avoir la volonté، تجيك هذيك الرغبة باش تحب تبدل الحوايج في البلاد. Et quand on critique، je نعاودها، ماشي نكريتيكيو الشعب، رانا نكريتيكيو الحكومه. وكي نكريتيكي الحكومة مانيش نكريتيكيك انت، لا même زيطوط لا ولا هذو كاع كي كريتيكيو ما يكريتيكيكش انت ولا الشعب، يكريتيكي الحكومه. وكي تكون عايش هنايا قلبك ياكلك، انت ما تقدرش تسيبورتي. C'est des fois كي تشوف كيفاش هم عايشين البلاد، الناس في البلاد، وهنايا تشوف كيفاش راك عايش هنا، عندك des droits اللي ما عندكش تمايا، عندك راك عايش هنا mieux que في بلادك. C'est pas parce que العباد هذو ils sont plus intelligents. تشوف que les Algériens dans certaines choses sont plus intelligents، mais كيفاش؟ Donc هنا كي تجي لهنا c'est le contraire. الا كان عندك ال complexe كي تكون في البلاد، كي تجي لهنايا يتنحى لك هذاك ال complexe. الا كي كنت في البلاد تشوفهم العباد هذو c'est des super intelligents، كي تجي لهنا يتنحى لك ال complexe هذاك. Et c'est pour ça après que tu réagis، tu veux le changement في البلاد. و certains gens في العباد، certains Algériens، ils pensent le contraire، يقول لك parce que حنا كان نكريتيكوهم هما، ils pensent que حنايا on a un complexe. C'est faux. هذه العقلية هذه ما على باليش انا دوك كيفاش نقول لك، ما عندهاش كاع بلاصتها في الحقيقه، في la réalité n'a pas sa place. C'est le contraire. كي تكون في البلاد اللي يجيب لك ربي العباد هذو c'est des super intelligents، كي تجي تعيش هنا معاهم تشوفهم بلي تعرفهم بلي qu'ils sont normal. Après تتعامل معاهم كيما les Algériens، des fois tu retrouves des fois des choses وين les Algériens sont plus intelligents plus. ايه، alors donc الا كان عندك ال complexe كي تكون في البلاد، كي تجي لهنا يتنحى لك. Alors donc هاد الناس هادو اللي يحبوا اللي يكريتيكيو تمايا، ماشي يكريتيكيو باش parce que c'est un complexe، contraire، parce que قلبهم اللي ما يحملش كي يشوفوا الوضعية اللي راهم عايشين الناس في البلاد. وكي كريتيكيو ما يكريتيكيو الشعب، يكريتيكيو الحكومه. Bon، هذه دوك النقطة هذه حبيت نقولها لك. D'un autre côté ثاني، خاطر انت راك تقولي بليك كاينين الناس في البلاد et cetera، كاينين d'autres intellectuels في البلاد اللي تسمعوا لهم et cetera، وماشي هذو اللي راهم في الخارج. انا نقول لك سي محمد، c'est faux. انا على حسب ما نشوف، les Algériens d'une façon générale عندنا العقلية هذيك تاع واحد كي يبدا يهضر بزاف، يقولوا لك او هذاك حد يهضر بزاف. هذا la phrase هذه، هذاك حد يهضر بزاف، او هذاك يهضر بزاف، ها هذه la phrase هذه ça revient souvent في العقلية تاعنا، parce que حنا في l'image تاعنا، في العقلية تاعنا. Pourquoi؟ À quoi c'est dû؟ دوك ما نقدرش نقول لك. واحد اللي يعود يهضر بزاف، après un certain temps يولي négatif، مهما يكون الانسان هذاك مليح ولا ماشي مليح. كي تهدر بزاف عند العقلية تاع les Algériens، ماشي كاع les Algériens، une partie des Algériens، تهدر الهضرة بزاف، يقول لك الهضرة بزاف ما نحبهاش. الهضرة بزاف هذه تاع في العقلية تاعنا. Alors donc des gens، نشوف même هذوك اللي راهم في البلاد، هذوك اللي veulent changer des choses، هذوك اللي ما يهضروش بزاف ils ont plus de respect. Mais هذوك اللي ما يهضروش بزاف c'est pas des gens qui sont actifs، parce que باش كي تحب تتغير، كي يكون عندك la volonté de changer، مهما يكونوا العقل هذوك الافكار تاع الانسان هذاك، الانسان كي يحب يغير، ça veut pas dire هذاك الانسان الافكار تاعو كاع صحاح et sont justes. يكونوا شوية qui sont justes، d'autres qui sont fausses، mais هذيك la volonté تاع ال changement qui compte. هذاك الانسان اللي يحب يغير، هذاك هو le plus important. Donc الى الافكار تاعو كاينه وحده ولا زوج ولا ثلاثة اللي ما sont pas justes، mais l'essentiel الفوق نتبعو tous كاع هذو اللي يحبوا ال changement. ومن بعد après كي نلحقوا dans un changement، après va y avoir des une nouvelle structure، après يكون ال vote، après نديرو nouvelle constitution. ما يديرهاش هذاك وحده، هذاك ماشي زيطوط وحده اللي بدل البلاد، كاينين d'autres opposants، mais l'union qui fait la force. Mais une fois. تبدا تنحيهم واحد واحد، تقول له انت هذيك ماجيك، هذاك هذاك. Alors انت في البلاد راك تهدر تاع البلاد، انت بالك يكون واحد ولا زوج اللي تحبوه، mais بصح هذوك ثاني كاينين دوز الاخرين اللي ما يحبوهمش يطيحوهم et ainsi de suite. نكمل لك une deuxième partie.